أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نكموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. آمنت بالله صدق الله العظيم. जी अस्सलाम वालेकुम तमाम अहबाब, आप देख रहे हैं कारी मुख्तार अहमद रज़वी कादरी का यूट्यूब चैनल। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को शेयर कर दें, क्योंकि आपके लिए और हमारे लिए सदका जारिया बने। और लाजमी वीडियो को शेयर करें। शुक्रिया।